عرض الصينية ام 5 جنيه يا جماعة. بصوا بقى كده، اللهم بارك. انا بهزر. طبعا كفتة ايه دي؟ كفتة البرغل يا جماعة. بصي، من جوه لحمة بلدي وجبنة مع البصل. طبعا انا حطيت اللحمة نية. طبعا البرغل يا جماعة المفروض يبقى مطحون عن كده كمان. وبعد كده تحطيها في الفريزر وتطلعي على زيت سخن، تفك منك ثانية الا ثانية، يعني ما تفكش منك لما تسيب خالص وتحطيها في الزيت. بصي كده، اللهم بارك. بصي بقى السمبوسة بتاعتنا. بصي، برضك بالجبنة وباللحمة والكلام ده كله. تمام كده، اللهم بارك. طبعا نفتح واحدة تاني. نفتح لكم واحدة تاني، هي سخنة. بصي بقى، اهي لسه حتى البخار بيطلع منها. باللحمة يا جماعة، باللحمة المفرومة والجبنة. البرغل يا جماعة، طبعا هنزل لكم الفيديو حلو قوي. انا كنت هعملها اللي هي الكوبيبة، بس ما عرفتش اشكلها كويس، عملتها كفتة. احلى كمان من الكوبيبة. انا كنت دقت الكوبيبة قبل كده، بس ايه، دي احلى كمان منها بكتير. اللهم بارك اللهم بارك، اللي فتحته انا اللي هاكله، مفيش مشكله. بص كده، اللهم بارك. اكله سهله وبسيطه. وحاطين طبعا رز بسمتي، مش عارفين برضك ما جابوش معلقه ليه، عشان اوريكم الرز. طبعا الرز يا جماعه فيه بصل فلفل جزر، تمام، مع التوابل مع الماجي مع كله. كتر خيرهم، جابوا لي معلقه أهو يا جماعه. بصوا بقى ما شاء الله. بصوا الرزايه اهي يا جماعه، مفيهاش اي كلام. ربع كيلو رز ما شاء الله، فرش الصينيه، لان لما بيقعد مش هياكلوه. مع السمبوسة مع كفتة البرغل، فظيعة فظيعة ما شاء الله، اللهم بارك. تمام. حبة بطاطس بقى محمرين كده. البطاطس دي يا جماعة اللي هي بتبقى فيها نقرة حمراء، لان البطاطس كلها دلوقتي كلها في السوق. هاتي اللي فيها النقرة حمراء اهي، احسن شوية من العادية. العادية هتكون لسه بتتحرق منك وتتلسع، دي بتتحمر شوية وبعد كده تتلسع حاجة خفيفة كده. بس احسن وافضل بكتير بالنسبة للبطاطس. طبعا بالنسبة للكفتة بقى رهيبة مع السمبوسه. وكانت برضك حاشياها وحطها في الفريزر يا جماعه، ولا نشا بقى ولا دقيق ولا لزقها باي حاجه.